السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وبارك على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصفتنا النهاردة سهلة. عندك نص كيلو دقيق هتعملي أحلى حلويات بسهولة وبساطة وحياتها بسيطة جدا. مقادير هي اسمها بقلاوة أو الجلاش العادي بتاعنا اللي احنا عارفينه. اللي هي مقاديرها ايه؟ نص كيلو دقيق، نص كيلو دقيق، بيضة، رشة فانيليا، كوباية مية، نص كوباية زيت، معلقة خل، ورشة ملح، ومعلقتين سكر. هي دي العجين بتاعتنا كله على بعضه. هنشوف هنعمله ونحط مع بعض ونشوف هنعمل ايه. بسم الله. بسم الله. احنا لازم ننخل الدقيق علشان خاطر نطلع منه الهواء بتاعه ونطمئن برضو. يعني يكون في تكتلات في اي حاجه لازم ننخله شويه. انا مزوده على النص كيلو بس كوبايه جنبي، يعني بحيث ان هي لو احتاجت، لو ما احتاجتهاش خلاص. يعني هي نص كيلو والكوبايه دقيق دي زياده شويه علشان خاطر بس لو احتاجتها. خلاص انا نخلت الدقيق، بشيل منه كوبايه كوبايه عشان لو احتاجناها، لو مش احتاجناها خلاص. بسم الله. احنا هنعمل كده. ادي البيضه، البيضه عليها رشه فانيليا، عليها معلقه خل، غطا خل، يعني اهو بالغطا عشان ما يكونش كتير غطا. معلقه سكر بالمضرب، هنضربه. الزيت، نص كوبايه الميه، وبعد كده نزود تاني ميه لو احتاجنا بالمضرب. ما بنحطش خميره، ما بنحطش أوه. ما بنحطش خميره، ما بنحطش اي حاجه. احنا ممكن نحتاج ميه. ما بنحطش خميره ولا فانيليا ولا بيكنج باودر. احنا بنحط فانيليا، هنعجن بايدينا احسن. مكونات بسيطة وفي كل بيت وبسيطة جدا. هو لازم يكون يعني يجف شوية، يعني ما تحطيش مية الا خلاص يعني فقدت الامل ان انت في العجن. هناخد نص كوباية مية تاني زيادة عليه بس. يبقى كده اهو، مش فاضلة النص كمان، اقل كده بس. ولما اعجن هوريكم الشكل النهائي. كده مقاديرنا سهله وبسيطه، وهي كده خلاص اتعجنت. احنا هنسيبها تريح شويه بسيطه علشان خاطر ايه ساعه الفرد. بس انا هعملهم بالطريقه دي عشان ايه الاستعمال، ساعه الاستعمال، وبعد ما تريحني في الفرد. هسيبها تريح شويه. قسمتها نصين. نص كيلو دقيق بيعمل معاكي كميه حلوه بصراحه. وحشوها وكله هنعمله مع بعض. بس ما زودوش الميه. هي كوبايه خدت كوبايه يعني حبه صغيره خالص من الميه، يعني ما خدتش حتى ربع الكوبايه. يعني كوبايه وربع يعتبر للعجنه دي، كوبايه وربع بالظبط. وبيضه وشويه فانيليا وشويه خل، معلقه خل او غطا خل، وشويه سكر.
وذرة ملح. ماشي. هنشوف العجين واحنا بنفرده، بس هنسيبها نريح شوية بس عشان تبقى سهلة في الفرد. ايوه كده انا بدات افردها. انا حاطه ده نشا مش دقيق على فكره، دي نشا، ما تحطوش دقيق، الدقيق بيبقى مختلف. دي نشا بتنحط تحتيها كده، وبتحاولي تفرديها شويه كده، وبعد كده بالنشابه باللي انت بتسميها ايا كانت بتفرديها اكتر. شوفي هي ان شاء الله حلوه خالص يعني، تمام تمام يعني. يا رب تكون الوصفة دي تعجبكم وتنول اعجابكم ان شاء الله. وانا حطيت وانا بعملها حطيت الشربات بتاعها. ما تنسوش اللايك والشير والمشاركة. الشير، سامحوني معلش اتلخبطت. ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد ان شاء الله. لو عجبكم وصفاتي اتمنى ان انتوا تقدروا شغلي وتعملوا اشتراك. اتمنى منكم ان انتوا تتفاعلوا معايا وتقولوا رايكم في الوصفه ايا كانت الوصفه. بالسيء انا متقبله منكم كل راي، فاتمنى ان انتوا تعلقوا وتقولوا رايكم في شغلي في الاعمال بتاعتي. احنا هنفردها لغايه سمك معين عشان هنطبقها تاني على بعض. المهم ان انت تكوني واثقه ان النشا تحتها اكتر، والنشا بتحطي نشا في وسطيها كده، شايفه؟ يعني مش تستجلي بالنشا. هي دي اللي هيعمل لنا رجات الجلاش. بصي بس كده، هي كده انت طبقتيها. وهنبدأ نفرد تاني. المهم تتأكدي بس ان هي في نشا تحتها كويس، ما تقلقيش النشا ده كله بيدوب بيروح بيختفي. كده بتسويها على بعضها. ده كده نوتيلا حشو. انا ولادي بيحبوا النوتيلا اكتر، فانا هحشيها نص نوتيلا ونص مكسرات. هي حاجة البيت برضو بتبقى مختلفة شوية عن حاجة اللي انت بتشتريها، بس بتبقى لها طعم برضو حلو وولادك بيفرحوا بيها. انا هقسمها نصين. هناخد النص ده وهنلفه بصي. دي طبقة واحدة بس من الطبقات. هنشيل النص ده بس. رشة نشا مش دقيق. محدش يغلط ويحط دقيق.
حطوا نشا لان النشا بتدوب مع العجين، لكن الدقيق ما بدوبش، بيخليها اتخن، بيخليها يعني لها طعم تاني مش هتحبوه يعني. بدي اوريكم حاجه الاولانيه. بصي رقيقه جدا خالص يعني، ومش ماسكه في بعضيها. احنا بصي طبقناها، بس انا بوريكم تاني، طبقناها خلاص، بوريكم المنظر النهائي كده، وهنفردها وهوريك المنظر النهائي بعد ما اخلصها. تبقى بالشكل ده كده، نقطعها كده. دي تقطيع بسيطة، انا يعني مرة تانية هقطع معكي بطريقة تانية، وهعملها بطريقة تانية، يعني لها طرق كتيرة واسهل، يعني دي تعتبر اسهل طريقة لكل مولود في البيت. كوباية الا ربع زيت بتحطيها بالراحة كده على كل واحدة. دي لازم، احنا ما حطيناش في وسطيها، هو ده اللي بحمر الجلاش، يعني عموما مش هنحطها كلها كده. تمام تمام. ودي الشكل النهائي لما طلعت من الفرن. بدي اقول لك ان هي مورقه خالص خالص خالص، يعني ما شاء الله. بصي مستويه وطعمها تحفه. اتمنى ان انتوا تجربوها وتعجبكم، ما شاء الله طعمها. اتمنى تعجبكم. دي بالشوكولاته والنوتيلا، ودي من المكسرات. اتمنى ان انتوا تعجبكم الوصفه وتكون سهله عليكم، وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد.